يلا عفاد حطوا كل ما وجد يحصل على اليوتيوب لعيون تسجيلات القيثارة. اسمع عنوان الله حيو شاكر الغالي حيو. انا احب بنيتكم وانتو تدرون لم نفوت بشارعكم علش الضجور. يا وليه انا احب بنيتكم وانتو تدرون لم نفوت بشارعكم علش الضجور. علش على الدراجة علش ايه يلا يلا الله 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 الله. بس اول ما حبيتك انت زينك كان الهوى ما يدخل بيني وبينك. ها حيا دباش حيو. درعت المروة الطفل خاطر عينك منك خرج قضيت العمر دمان. يول يول ايه تحية خاصة أحمد خلف أحمد خلف أجبور أجبور محكمة العسكرية. والله حي محكمة العسكرية أجبور أبو خلف أبو خلف أبو دموع أجبور عز أجبور حيوه. يلا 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 ها هاي تحية يلا حيو. طيب مر طيب العيون انعام كل انعام. يلا حي انعام انعام وعز انعام. من طيب يا مر طيب من مر طيب للحناش قوم الحنش ونعم قوم الحنش يعني انعام وعز انعام. الخال ثاير بس ثاير وكل الخوال فتحي يعني الخال فتحي الخال ابو حاجب ابو حاجب هي وهي ابو حمراء الخال طماطه. الله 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 المربوعة تولي وشلك فيها مثل اليونان من كيسر سرقيها. يا ولي خذ الرشة الطويلة وحارب فيها ترفع راسك لوصة. حيو تزيد قيثار اسمع عنوان يا ولي. انا المريض ورجي والله دفله ما الدواء عند الساده بس عد نفله. ابو جنات ابن ابو جنات ابو عايشه يونس ايمار طيب عبد الله يعني يونس هو ابو عايشه ابو عيوش ابو عيوش ايمار طيب طيب المره هذا شوباش من عيون طيب المره يعني احلى القويل بتاع القول بتاعه فيصل الدامة فيصل الذانة قوم الحنش يعني صباح الشيخ صباح ونعم منه يعني الشيخ صباح غازي الحنش ونعم منه. انعام انعام وقت على السايدين والله حي انعام والله حي انعام. قوران قوران اكرم انعامي انعام قوران قوران علي قوران ابو سند ابو سند ابو سند انعام الله حي انعام قوران قوران الله حي راس الدبشه ثاير مازن الخال عزيز الخال العزيز طيب يلا انعام انعام
انعم انعم علي قران علي قران الله حيه يلا وحرنا بزيمان الشدن فوق القلاده على مستحيات الله اللي يستر من عين الحساده حرنا بزيمان الشدن فوق القلاده على مستحيات الله اللي يستر من عين الحساده الصوت لا منه ومنك بس مش قواده لو جينا تهلي وترحب لو رحنا السفينه الشيخ ابو مازن ابو مازن الشيخ ابو مازن والله حي كبيرنا كبيرنا الله حي الشيخ ابو مازن الشيخ ابو مازن الشيخ ابو مازن يعني العلم ابو مازن من ابو جنات ابو مازن والله حي الشيخ الله حي ابو عبد ابو عبد الله حي ابو عبد الله حي ابو عبد يعني الله حي ومنكم الحنش منكم الحنش هدي هدي الجهال الجهال شباب طلعنا الجهال يرحم والديكم الجهال شباب الجهال من الشيخ صباح غازي الحنش ابو عبد الله يحيي ابو مازن الشيخ والشيخ بعمامك يا ابو مازن شيخ بعمامك ولي ولي شيخ بعمامك تشهد عليك الناس يما يولي ولي مقامك يا ابو مازن يا ابو علي مقامك هنا علي مقامك بين السماء والقاع يما يولي بس طلع الجهال شباب الجهال يا شباب طلع الجهال ما اسلك والله هدي هدي